صباح الخير البنات، وش راكم وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. انا الحمد لله راني في نعمة. توحشتكم بزاف بزاف وتوحشت القصرة معاكم. نحب ثاني نرحب بالمتتبعات اللي دخلوا عندي جدد ولا اللي اول مرة راح يشوفوا قناتي. نحب نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني في القناة، ان شاء الله تعجبكم وتستفادوا منها. جيتكم في الفيديو تاع اليوم، نحب نشكركم كامل على تعاليقكم الايجابية. راكم نتوما ثاني ديروا لي في التحفيزات باش نحط لكم جديد. اللي عيطوا لي، اللي تواصلوا معايا في الفيسبوك ولا في الواتساب وقالوا لي لبنى رانا معاك ديما نتفرجوك. والله يا البنات ماني قاعدة نحسكم باللي متتبعات، راكم كيما خواتاتي. وجيت اليوم راح نعت لكم كوزينتنا بعد ما كملناها. تعرفوا البنات بلي كوزينتنا بزاف ضيقه، زدنا فيها وصبغناها، درنا بعض التغييرات. وثاني البنات حابة نشري شوية حوايج، حابة نشاوركم هكا باش تخليو لي رايكم في التعاليق. وكل حاجة البنات نزيدها في دارنا راح نبارطاجيها معاكم وراح تشوفوها هكا باش تستفادوا. اول حاجة بديت بها هي القش، وتعرفوا البنات مع العين تاعنا تجي مع الصباح، تما لازم نوض لا كان عندي قشي تغسل، لا كان تسياق، لا كان الماعن، راكم تعرفوا الخدمة تاع الدار ما تخلاصش. قلت هكا نغسلو نديرهم في الشياحه ونديرهم directement في الفورنو. هاد الايامات عندنا في ام بواقي راهو الريح، انه السحاب، تما ما نقدرش البنات ننشرهم في الحوش، ونخلي القش تاعي يتغسل لي ونروح. لكان عندي قش واحد اخر شاحلي نطبقو، لكان الماعن تاع الفطور نشلهم. ما يجي البنات يتغسل لي القش تاعي نكون درت شحال من حاجة. وتعرفوا باللي الوقت راهو يجري، شوفي غير تحلي عينيك تلقيها الوحدة الساعتين. وكملوا معايا حبيباتي تشوفوا كوزينتنا. 3 2 1. لأول مرة في قناتي راح تشوفوا معايا كوزينتنا بعد ما خدمناها، درنا فيها بعض التغييرات. ان شاء الله تعجبكم وتخليوا لي كامل تعليقكم الإيجابية ولا واش نقدر نزيد فيها. شوفوا البنات كوزينتنا راهي بسيطة جدا ومتواضعة، ماشي لازم يكونوا عندكم معن غاليين ولا حوايج غاليين باش تقولي كوزينتي مليحة. الصح كامل كي تكون مرتبة وتكون نظيفة. ان شاء الله نصوموا فيها بالصحة والهنا. العقوبة لكم البنات اللي ما عندهاش سكنه ولا اللي راهي كرايه ولا اللي راهي في الضيق، ربي ان شاء الله يفرج عليكم كل يوم وتفرحوا نتوما ثاني وتعمروا داركم. راني البنات غير بشوية، كل خطره نخدموا حاجة، كل خطره نشريو حاجة، تعرفوا مع كلش غالي. الصح كامل البنات في الصحة والهنا. المهم عندنا كوزينه نطيبوا فيها، نتلموا فيها. ونحب نشكر بزاف بزاف بابا اللي راه واقف معايا. اي حاجة نحب نغيرها في دارنا ولا نحب نصبغ ولا نحب نبدل نلقاه في كتافي. ودعيوا له البنات بالشفاء العاجل، راهو شوية مريض ب la grippe. كما راكم تشوفوا حبيباتي الهضرة راهي بزاف والفيديو راهو يمشي. هذا البنات البلاصة اللي زدناها كنت درت فيها machine à laver نغسل فيها القش، درت فيها ثاني البنات الفريجيدار. هذه البلاصة البنات اللي درت فيها الفريجيدار ودرت فيها ثاني الخضرة، كنا راح نخدموها بلاكار. قلت هكا باش نخبي كلش لداخل ما يقعدش على برا. قلت ندير فيها هذيك تاع الخضرة، ندير فيها ثاني سله هكا تاع الماعن، ندير فيها هذاك البيدون تاع الدقيق. مازال البنات ما كتبش ربي، ان شاء الله كل خطره البنات نغيروا حاجة ونبارطاجيها معاكم. كما راكم تشوفوا البنات جات قيس الفريجيدار كنا درناه ثم، درت هذه ثاني السلة تاع الخضرة، درت ثاني البنات هذاك البيدون اللي كنت درت فيه الدقيق. شوفوا ما شاء الله يعني هز لي شكاره. وثاني البنات كنت لهنا درت الطابونه، الماشينه لهنا وين نغسل، والطابله ثاني البنات منا. شوفوا البنات الطابله حنا ما ناكلوش يعني فيها كامل à part خاوتي، حنا ناكلو فوق المايده، غير لا كان جاو خواتاتي تعرفوا مع الاولاد ما يخليوناش ناكلو، ناكلو حنا فوق الطابله وهما نحطوا لهم فوق المايده. هكا البنات كوزينتنا جات واسعة ما شاء الله. شوفوا البنات هذيك الجهة كامل زدناها كما راكم تشوفوا. ومدوا لي البنات رايكم، est-ce que عجبتكم الكوزينة ولا لا؟ لا انا لما كنت غسلتهم في الليل هكا قلت باش الصباح نوض نرتبهم ونصورها معاكم. ال rideau البنات ثاني راني شريته simple، قلت هكا ما نشريش يعني اللي فيه les couleurs بزاف. وكما راكم تشوفوا حبيباتي البلاكار كنت صبغتها في هذا la couleur gris. هذوك كما راكم تشوفوا هذوك اللي درتهم تاع التوابل الجدد جو ما شاء الله زادوا النص في ال potager. وانا البنات علاه ما نشتيش نشري الحوايج بزاف، كما راكم تشوفوا ال potager تاعنا بزاف ضيق، ولو كان نقعد غير نحط فيه يعني ما كانش بلاصة وين نخدم. وانا نشتي البنات ال potager كا نعجن فيه، ولا في رمضان كندير فيه flan نقص فيه نخدم فيه السلاطه. وكما راكم تشوفوا حبيباتي ثاني هذا الغلاف تاع الطابله اللي شريته، اللي بزاف سقساوني منين شريتي. حبيت نقول لكم راني شريته البنات من la cité من عند اياد، normalement ب45,000. بزاف مليح البنات والله، زاد نظاره للكوزينه. وراني سيقتها حبيباتي الكوزينة بعد ما غسلت القش، راني سيقتها كما راكم تشوفوا. المهم البنات الصح كامل في الهنا والصحة، وربي ان شاء الله يفرج عليكم انتم ثاني بالسكنه، وان شاء الله تعمروا داركم. وكملوا معايا تشوفوا واش درت للعشاء. بالنسبة للعشاء كنت درت la purée، جات بزاف بزاف بنينه وتشهي كما راكم تشوفوا في الفيديو. شهيتكم في الجنة. كان عندي البنات شوية قطع تاع الدجاج، كان عندي اسكالوب طيبته في la sauce بيضة عادي. بعد ما طاب لي البنات الدجاج تاعي نحيته قليته في شوية تاع الزبدة هكا باش يجيني بنين. وبالنسبة la sauce البنات خليتها خثارت لي، تقدروا تزيدوا فيها شوية تاع الفرماج وتقدروا تزيدوا فيها crème fraîche، تجي بزاف بزاف بنينه. انا درت لها غير شوية تاع الفرماج. بالنسبة للبطاطا كنت طيبت بطاطا، درت لها شوية تاع الملح وثاني درت لها الثوم. بعد ما رحيتها درت لها الفرماج والزبده، زدت عليها دوك القطع تاع الدجاج اللي قليتهم، ودرت عليها هذيك la sauce اللي خليتها اختارت لي. والله يا البنات جات اروع la purée درتها. شهيتكم حبيباتي في الجنة. وهذا هو عشانا لنهار اليوم. بالنسبة للبنات اللي تواصلوا معايا على هذا القنادر اللي راح يتوفروا، شوفوا البنات راني راح نجيب quantité صغيرة، يعني مش راح نجيب حبات بزاف، راني راح نجيبهم sur commande. راهي فيها les tailles وفيها les couleurs، في لبستهم ما شاء الله راهم قاطفه البنات، وكما راكم تشوفوا ذرعيها راهم يجيو فولار. وبالنسبة للقنادر تاع الطرز راهم ما بقاوليش بزاف، راح تشوفوهم في الفيديو بعد ما لبستها. في اللبسه تاعها تجي ما شاء الله. ومرحبا بكم حبيباتي، راح نخلي لكم الرقم تاعي في التعليقات اللي حابة تتواصل معايا تستفسر على les tailles ولا على les couleurs اللي متوفرين. نخليكم على خير، سلام.